انديغو جات باش تحل مشكلة النقل. في ال service الاولاني نتاعها، نتاع service انديغو، هي عبارة على application تبدا فين تحب انت، في القهوه، في الدار، تستنى في الكار وما جاتش، تستنى في تاكسي وما جاتش، تطلب موتور يجيك بشوفور، تجيك l'estimation تاع ال course قبل ما يجيك الشوفور. اذا كانك موافق يجيك ما بين نقولوا احنا 5 و10 دقائق، ديما في ال rayon تاع الشوفره اللي قراب ليك، يسمح لك باش تتنقل من بلاصتك لل destination اللي تحب عليها انت في وقت اقصر من les moyens de transport الاخرين، fluidité avec en plus اللي داير بالسلامه الكل. واحد باش يكون شوفور في انتيغو لازم يتعدى بال site internet، تصير تغربيله الاولانيه، بعد فما des entretiens، plusieurs entretiens téléphoniques، بعدها فما des tests psychotechniques. يعمل لك من الاول test وحده، عندك ديما des piquets لازمك تزقزق ما بيناتهم، فما 7 متر لازم تدورها بالموتور، ومن بعد يخرجك ال circulation. استعملتها deux trois fois، حسيتها ياسر pratique، du coup ما عادش فما مشاكل نتاع ماكش في ثنيتي ولا مروح نفطر ولا الكل. حاجة اخرى، ساعة في consommation فلوس والكل ما تكلفش برشا، خاطر كي جيت نشوف بالكورسه تتكلف لي التاكسي عادية وبانتيغو نلقى différence نتاع 3 4 دينار ديما في الحاصل. Innovant et ça facilite la vie. كفكرة هكا عجبتني، معناها حاجة مزيانه ومعناها خير، معناها تحس هكا فما تطورات معناها جديده. وساعات فما هكا تاكسيستيه هكا اللي ماهيش عجبتهم الحكاية وقت اللي يشوفك يسكر عليك الطريق. ديما رانا ماناش منافسين لل taxistes، احنا كان نشوفوا توا نجيو في اخر الجمعة ديما عندنا des réunions مع l'équipe، نشوفوا اللي اكثرية les courses راهم des courses قصار، des courses اللي فيهم circulation، en plus في الاوقات اللي ما تلقاش فيها لا تاكسي لا كار لا مترو. قسم حد ما ينحيه حد، القسم عند ربي، كي كاتب له اللي هو القسم ياخذه، كاتب لي انا ناخذه انا القسم. احنا تو عندنا 50 موتور، لكن الهدف من هنا الاشهر اخرين انه باش نوفروا الاف مواطن شغل، فما des partenariats باش يتعاملوا مع مؤسسات ماليه، ونحبكم الناس الكل تشوفوا اللي عشناه مع الشوفرة الكل، اللي عشناه مع les clients اللي فرحانين بنتيجو الكل، على ال page نتاعنا في فيسبوك وانستغرام. واذا كان عندكم تعليق سواء بالباهي سواء اقتراح سواء اي حاجة تنجموا في الفيديو هذا تقولوا اللي تحبوا عليه.